Inch'Allah, في هذا اللايف هذا غادي نبريزونتي كوم دابيتود دو موديل. في هذا اللايف ان شاء الله غادي نتكلموا على لا سكودا سوبرب. غادي نشوفوا ان شاء الله لا فينيسيون بيزنس اللي هو لو تروازيام نيفو دو فينيسيون. غادي نتكلموا كذلك على واحد لا فواتور اللي كاينه فيها دي بروموسيون في هذا الشهر هذا ان شاء الله، اللي هي الكاميك. ندوزو الهدف ديال اللايف ديالنا هو باش نهضروا على هاد لي دو موديل. دونك ان شاء الله بقاو معنا، غادي نوريكم توتالور سوبرب. C'est une motorisation 2 litres, 177 chevaux, donc 177 خيل. فيها une boîte de vitesse automatique à 6 rapports. donc كلهم لي سوبر كاملين سي دي بواط دو فيتيس اوتوماتيك، 6 ديال السرعات. هي متواجده في 5 ديال لي فينيسيون. دونك كلهم نفس لو موتور، نفس لا بواط دو فيتيس، نفس لو شاسي. دونك سي لو ميم اسباس اي كلشي. اللي كيبقى الفرق بين كل وحده والاخرى سي لي زوبسيون. دونك على حساب الزبناء ديالنا شنو لي زوبسيون اللي غيبغيو يخدموا بهم. سكي بيان في لا سوبر سي كو من هذاك لو بروميي نيفو دو فينيسيون من الاولى تلقاو لا فواتور ديجا فيها ان سيغتان نومبر ديكيبمون، بحال لي فار انتي برويار، بحال لي فو ليد، le régulateur de vitesse, le volant cuir, les commandes au volant, un grand écran tactile avec un radar de stationnement intégré, une clim automatique bisone, les rétroviseurs ils sont rabattables électriquement. Donc les options كاملين غادي نلقاوهم من le premier niveau de finition. Et bien sûr كاينين d'autres niveaux de finition اللي هذه هي l'élégance اللي تكلمت عليها. غادي نلقاو لا ستيل، غادي نلقاو لا بيزنس، غادي نلقاو لا فينيسيون سبورت لاين بالنسبه للناس اللي تيبغيو شكل رياضي شويه في السيارات ديالهم. وغادي نلقاو بيان سور لا فينيسيون الكا اللي هو لا بلو هوت فينيسيون لا توت اوبسيون بالنسبه للناس اللي كيبغيو بلوس دوبسيون. دونك اليوم بقاو في اللايف غادي نتكلموا على لا بيزنس اللي هو لو تروازيام نيفو دو فينيسيون. خليكم معنا غادي نشرحوها بالديتاي. وبالنسبه لو دوزيام موديل اللي غنتكلموا عليه هو الكاميك. الكاميك اللي عليه اقبال كبير هاد الايام، سي لا توندونس في لو مارشي دو لوطوموبيل لي اس يو في. بالنسبه للكاميك سي اون موتوريزاسيون 1 لتر 6 95 شوفو، دونك 95 خيل. كيتواجد في 3 ديال لي فينيسيون. دونك فيه 3 niveaux de finition avec une boîte de vitesse manuelle à 5 rapports. دونك كيف ما قلت 3 ديال لي فينيسيون، كل وحده ولي زوبسيون اللي كاينين فيها على حساب كل واحد ولي زوبسيون اللي غادي يبغي يستعمل. بقاو معنا اليوم غادي نتكلموا على ليديسيون سبور. ليديسيون سبور هو لو تروازيام نيفو دو فينيسيون. دونك خليكم معنا وغادي نشوفوا الديتاي ديالو. نشوف واش كاينين دي كيسيون في لا باج ديالنا نجاوب عليهم. سينون اون باس لا بريزونطاسيون ديريكت. سي سعد بن عياد، خلي لينا الرقم الهاتف ديالك، انا غادي نتصل بك غير من مورا لو لايف نتصل بك. بون بور لو مومون ما تيطلعوش ليا لي كيسيون. سي بدر مقداد قال لنا واش كديروا الريبريز. pour le moment سي بدر مازال ما بديناش لو سيرفيس دو ريبريز، مي خلي لينا الرقم ديال الهاتف ديالك كوم سنتواصلوا معاك الا عندك شي اسئله واحده اخرين. بون هادشي اللي طلع ليا هاد الساعه. ندوزو نشوفوا لا بريزونطاسيون ديال لي فيكول ونشوفوا من بعد الا جا شي سؤال. تفضلوا معايا نبداو بلا سوبر. هاد لا سوبرب هذا سي لو نوفو موديل. دونك سي لا فيس ليف ديالها يلاه دخل المغرب ديرنييرمون. دونك تنشوفوا هذا الشكل الامامي، هذا الكالوندر الجديد اللي ولا فيها في هاد لا فيرسيون، مع هاد لي نوفو فار اونتي برويار اللي جاو شويه رقاق وطوال من هنايا. بيان سور في هاد لا فينيسيون بيزنس غادي نلقاو دي فار فول ليد، غنلقاو لو رادار دو ستاسيونمون افون مع هاد لا باغيت كرومي. Des jantes en aluminium 17 pouces. هاد لو كونتور chromé. دونك عندكم الكروماج على برا. لي ريتروفيزور راباتابل الكتريكمون، دونك في الحله وفي السدا كيتجمعوا اوتوماتيكيا. عندنا لوفيرتور سون كلي، دونك غير يكون عندك المفتاح في الجيب ديالك كتحل لا فواتور بحال هكا. مرحبا بكم في الداخل ديال لا سوبر. نفكر
هذه سي لا سوبر بيزنس. دونك غنلقاو فيها هذا لو كوكبيت ديجيتال اللي كيسمح لينا نشوفوا كاع المعلومات على السياره اون ديجيتال. كنقدروا نبقاو نشوفوا كيس كون فو افيشي بالضبط على حسب المعلومات اللي بغينا حنا نشوفوا في هذا لو كوكبيت. بيان سور عندنا لو ريغلاج الكتريك ديال لو سياج كوندكتور افيك 3 ميموار، سادير ميم الا كانوا جوج ولا ثلاثه الناس تيسوقوا السياره كل واحد تي ميموريزي لا بوزيسيون ديال لو سياج اي ديال لي ريتروفيزور. قلنا عندنا لالوماج اوتوماتيك دي فو مع لو ديتيكتور دو بلوي. دونك لي سوي كلاص تيخدم بوحدو الا صبات الشتا، والضو نفس الشيء تيشعل بوحدو الا دخلنا للتونيل ولا تحت الظلمه. عندنا لو ريغولاتور دو فيتيس، ان فولون كوير مع هاد لي كوموندو فولون باش نتحكموا في الهاتف ديالنا وفي لا راديو وفي الصوت وفي هذاك الشيء كامل. ان اكران تاكتيل كبير. عندنا قلنا لو رادار دو ستاسيونمون افون اي اريير افيك اون كاميرا دو ريكول. في ليكران نيت عندنا هاد لا سمارت لينك. لا سمارت لينك هو اللي تيخلينا نشوفوا الانترفاس ديال التليفون في ليكران تاكتيل. دونك que ce soit pour les iPhone, pour les Android, on a le système de Android Auto, ou pour les iPhones, on a le Apple CarPlay. On a une climatisation automatique des zones, donc كل واحد كيقدر يدير درجة الحرارة ديالو اللي مناسباه. عندنا هنا une prise type C, une sortie type C. La coudoir central il est réglable en hauteur et en profondeur. On a une sortie USB normale et il est réfrigéré. C'est-à-dire كنقدروا نديروا الحاجات ديالنا وكتبقى بارده. لا بواط افون نفس الشيء حتى هي سي اون بواط افون كي ريفريجيري. بالنسبه للاسيلغي كيف ما تشوفوا سي اون سيلغي كي تري كونفورتابل في الجلسه اي سي دو كوير ريال كونتابل. بلا ما نفكركم كيف ما توجور هاد لا كاليتي دو فينيسيون هاد لي ماتيريو اللي تخدم بهم لا مارك سكودا اللي صحاح وتيدومو. لو démarrage sans clé donc avec le bouton de démarrage. Un toit panoramique ouvrant. نشوفوا الميزه ديال لا سوبرب في الخلف. دونك كيف ما تعرفوا سكودا اون جينيرال سي دي فواتور كي سون سباسيوز كبار ومريحين. سوبر بالاخص هي لا فواتور لا بلو سباسيوز عندنا في لابيتاكل داخل. دونك هانتوما نشوفوا لي سباس اللي عندنا هنايا سوا في لي جونو اولا في الراس. عندنا هاد لا كودوار سونترال مع هاد لي بورت غوبلي. بيان سور هاد لا تراباسي ديما لي رانجمون مورا لي سيج، لا سورتي ديال لا كليماتيزاسيون، دي رانجمون في لي بورت à l'arrière, le système de fixation ديال لي سيج بيبي Isofix, les vitres arrière, la lunette arrière ils sont surteintées, donc pour plus de confort بالنسبة للناس اللي راكبين في الخلف ديال السيارة. Le coffre c'est un coffre électrique 625 litres, 625 litres, donc qui fait de lui un très grand coffre, le plus grand coffre de la catégorie ديالها. عندنا une prise 12 volts, هنا تقدروا ديروا فيها une glacière ou l'aspirateur pour nettoyer votre voiture. On a des rangements هنا في les deux côtés. هنا وهنا. فوالا كيف ما اكتشفوا معايا حتى لا نوفيل سوبر من الخلف بهاد لا سكودا اون ليتراج وهاد لي نوفو فو اريير. دونك دابا ندوزو نتكلموا على الكاميك. هاد الكاميك اللي قبالتنا سي الكاميك اديسيون سبور. دونك قلنا هي لو 3 نيفو، هي لا توت اوبسيون اللي كتواجد عندنا في الكاميك. دونك في الامام في الدفاع فول ليد، فيه هاد السينيال باغ ديفيلمون القدام واللور افيك ان رادار دو ستاسيونمون افون. Des jantes en aluminium 17 pouces qui sont en noir, كتعطي هذا الشكل رياضي كيف ما فكرت. دونك سي ليديسيون سبور
les barres de toit, le chromage, les rétroviseurs rabattables électriquement, l'ouverture sans clé بحال في لا سوبر. دونك كتفتح يديك هنا كتحل السياره ديالك. شوفوا معايا نكتشفوا الداخل. دونك ليديسيون سبور اول حاجه اللي كثير الانتباه ديالنا في الانتيريور ديال هذا الكاميك ايديسيون سبور بين ايفيدامون هو لا سيلري. دونك سي ان سيلري كي سبور كيف ما تتشوفوا اللي مريحه في الجلسه ديالها. خصكم تجيو باش تكتشفوا لاسيز فيها كيفاش دايره. لوطخ افونتاج سي هاد الانتيريور هنايا كي نوار دونك اللي ما تيتوسخش. لو دوبل بوا بانوراميك اللي قابض السياره كامله. عندنا بحال هادوك لي زوبسيون اللي كنت درت في لا سوبر. دونك l'allumage automatique des feux, le détecteur de pluie, le démarrage sans clé, un volant sport, le régulateur de vitesse, le volant cuir, les commandes au volant, l'écran tactile 8 pouces, donc fait le radar de stationnement avant et arrière, la caméra de recul, SmartLink, donc l'Android Auto, Apple CarPlay, كليماتيزاسيون اوتوماتيك بيزون. دونك كيف ما شرحت كل واحد كيقدر يدير درجه الحراره لمواتياه. هنا عندنا دو سورتي تيب سي، اون بواط دو فيتيس مانويل ا 5 رابور. عندنا هاد لي بيدال كرومي باش نبقاو ديما في هذاك الشكل الرياضي ديال السياره. لا كودوار سنترال كي ريغلابل اون بروفوندور. نشوفوا الخلف ديال السياره. دونك غادي نلقاو عاوتاني ميم الاغيير بالنسبه للناس اللي بغاو يشارجيو الهواتف ديالهم. عندنا دو سورتي تيب سي، دي رانجمون من مورا لي سييج، رانجمون في البيبان، لو سيستيم دو فيكساسيون ايزوفيكس بور لي سييج بيبي بالنسبه للناس اللي عندهم دراري صغار. هاد لا كودوا سنترال. وها نتوما كيف ما تشوفوا انا جالس اللور اي تنشوف جو بينيفيسي اوسي دو هاد لا فيو بانوراميك. Les vitres arrière surteintées, mais la lunette arrière. Et c'est un coffre 400 litres. Et le tapis réversible. Donc, il y a quand شي حاجة فاسدة تقدروا ديروه على هذا الكوتي، أو لا سينون تقدروا tout simplement تقلبوه على هذا الكوتي اللي فيه لا موكيت. فوالا. نديرو شي إطلال على الكاميك من الجنب. هادو بالنسبه للناس اللي تيبغيو السيارات شويه عاليين محدودين. جو سي سي لا طوندونس دابا. نشوف واش جاو شي اسئله اون اتوندون. ما لقيتش شي اسئله واحده اخرين. يمكن عندي مشكل في الهاتف ديالي. كنتمنى نكون جاوبت على كاع الاسئله اللي عندكم. الا ما قدرتش نجاوب على الاسئله خليو لينا رقم الهاتف ديالكم وان شاء الله غادي نتواصلوا بكم واحد بواحد باش نشرحوا كاع لي كيسيون اللي عندكم، كاع الاسئله اللي عندكم. نفكركم بلي جورني بورت اوفيرت. دونك حنا تنتسناوكم في لي شوروم ديالنا نهار السبت من 9:30 ديال الصباح حتى ل 5:30 العشيه اون كونتينيو، وميم نهار الحد من 10 الصباح حتى ل 5:30. فوني نومبرو. مرحبا بكم اي بون ويكاند. السلام عليكم.